واخيرا خرجنا للشمال، مشينا لمارتيل، مشينا لتطوان، ومشينا لشفشاون. وصراحة كانت واحد المرحلة اللي زوينة بزاف صراحه. من يومتها وانا كنت كنتمنى انني نمشي للشمال، و vraiment زرنا هاد المناطق هذا زوينين بزاف. تما واحد كتحس براسك بحال خرجتي من جو اخر، يعني ديال من الدار البيضاء لتما للشمال، كتحس براسك بلي بزاف ديال الاختلاف ما بين كازا وما بين الشمال. بالنسبة للشفشاون رائعة جدا، ما نعاودش لكم البنات، رائعة جدا جدا جدا. الناس حتى هما الله يعمرها دار. والمهم خرجنا فوجنا شوية، تمتعنا، شفنا ناس اخرين، بدلنا الحيوطه. بالنسبة لتطوان، هنا تطوان البنات هذا واحد لوطيل كرينا تما. قالت لينا في الاول، قالت لينا تقريبا 100 درهم قل 100 قل 5 دراهم، يقول 19 100. ولكن بقينا مع يعني كاينين هكا، كانوا شي بنات معانا كانوا كيعرفوها. المهم بقات تنقصت لينا، خلات لينا 70 درهم الليلة البنات. تخيلوا معايا 70 درهم الليلة. وبالنسبة للوطيل البنات كما كتشوفوا بالنسبة للتصويره ماشي انا اللي صورت، راه صورات خالتي يعني. المهم غير شوفوا لوطيل وصافي، يعني نقي الحمام، هذا حمام نقي وزوين. وبالنسبة لل calme كاين، ديري اللي بغيتي، la chambre ديالك بوحدك، ديري اللي بغيتي وصافي، ما كاينش اللي يدوي معاك. بالنسبة للوطيل راه نقي كما كتشوفوا. بالنسبة لل design ديالو هانتوما كي كتشوفوا، كاين ما عرفتش كيفاش نقول لكم. المهم راه مجلج نقي داكشي هو هذاك. الناس كيسولوا غير على النقا وهذا صافي، هذا هو المهم. وفين تنعس. المهم بالنسبة لهاد لوطيل هذا راه فيه premier، deuxième حتى troisième، راه زوين vraiment بزاف. الا بغيتو شي معلومات اكثر على هاد لوطيل هذا قولوها ليا، نقولوها نوريكم فين كاين. المهم هاد لوطيل كاين في لوطيل، كاين في تطوان pardon. بالنسبة la chambre غير صورتها كما كتشوفوا، فيها جوج ديال الناموسيات، فيها ناموسيه كبيرة وناموسيه صغيرة. وهنايا في مارتيل البنات كانوا بزاف ديال السهرات صراحة دوزناها تما صراحة. كانوا بزاف ديال السهرات. انا هنايا صورت لكم غير هنايا في هاد السهرة هذه، ولكن بلا صوت لانه محظور. المهم دوزناها، وشكرا لكم على المتابعة، الى اللقاء.